سلام عليكم. مسلسل لام شمسية بيعلمنا إن أخذ الحق حرفة. لأن الحقيقة يعني أي شيء بنعمله محتاجين نكون عارفين بنعمله ليه وعواقبه إيه. فلما نيلي نزلت بوست فضحت فيه وسام إن هو اتحرش بيوسف، كان عندها هدف نبيل من ده، إن ناس تانيين يقولوا لها إن هم ضحايا لوسام، فوسام إيه يتحاسب على جرايمه ويتسجن. لكن هل الدنيا بتمشي كده؟ هل هي دي الطريقه اللي تاخد بيها حق يوسف؟ ما هو اللي حصل ان هي نزلت كلام مفيش عليه دليل. في فرق بين ان انا عايزه يعني اعرف الناس حاجه عن حد، ودي اسهل حاجه في الدنيا. نزلت بوست الناس عرفت، ده مستوى. المستوى التاني ان عشان حد يتسجن لازم يكون في ادله. فهي اعتمدت ايه بقى؟ انا لما انزل البوست الناس تعرف فيبقى في ادله. انا الحقيقه يعني مش عارفه يعني على اساس ايه المحكمه تصدق، لان سهل قوي اي حد يلفق حاجه لحد ويجيب ناس تشهد. لازم يبقى في دليل على الحاجه. ده غير ان القضايا بتسقط بالتقادم. يعني ما جات لها البنت كلمتها وقالت لها ان هي مستعده تروح تشهد معاها، بس الموضوع كان بقاله سنين، المحكمه مش هتاخد بحاجه قديمه. فانا مش بتكلم دلوقتي على احداث المسلسل نفسه، انا بتكلم وفي كل اللايفات السابقه اللي ناقشت فيها مسلسل لام شمسيه كنت بتكلم احنا نستفيد منه ايه في حياتنا. لو حد متعرض انه حد ظلمه وعايز ياخد حقه منه، ما هو لازم نعمل الحاجه بطريقه صح توصلنا للنتيجه اللي احنا عايزينها. هي لما نزلت بوست اتهمت فيه وسام من غير دليل تقبله المحكمه، هي كانت معرضه انها تتحبس لولا ان القاضي خفف الحكم لاسباب احنا حتى مش عارفينها. فهي جسفت. فايه الشطاره في كده؟ يعني كان ممكن هي تتحبس. هي صادقه، هو يستاهل يتسجن، وهي متاكده من اللي بتقوله. بس هي النتيجه اللي عايزه توصلها ان حد يتسجن، ده محتاج ده ادله واثباتات. فهل هي كده خدت حقها؟ هي كده جازفت بان هي كانت ممكن تتسجن، جازفت بان يوسف كان يحصل عليه تنمر وحالته تتنكس بدل ما تتحسن. ونيتها جميله من ورا ده كله. انا مش عايزه ناس تانيين يتعرضوا لنفس اللي حصل. ما هو بس اخذ الحق حرفه. طيب احنا لو حد مكانها يمكن يعمل ايه؟ ممكن يتصرف بشكل اذكى شويه، ان مثلا تدخل على جروبات على الفيسبوك وتنزل صورته وتقول فلان ده متحرش، هل حد فيكم اتعرض لحاجه منه قبل كده؟ فما تبقاش تعلن في العلن. ده هي كده لما تعمل كده في العلن، هو لو بيعمل حاجه هيوقفها. والحاجات القديمه مفيش عليها دليل. الحاجه الوحيده اللي ممكن تدينه ان حاجه بتحصل في الوقت الحالي وتثبت انها حصلت. وناس كتير مش عايزين يفضحوا اولادهم، لان فعلا النقطه صح. الناس يعني مساله ان لما حد يتعرض للتحرش ويقول، المجتمع هيبص له ازاي؟ لو المجتمع بيبص له بعين التعاطف، احنا لغايه دلوقتي ده مش اللي حاصل. عشان كده انا متفهمه رد فعل مثلا الناس اللي قالوا لها احنا مش هنشهد. رد فعل مامة اسماعيل النهارده لما هي عرفت انه كان بيعمل نفس الحاجه مع ابنها، وما قالت لها ما تدخليش ابني في الموضوع، لان ده يزود صعوبه الامر على الاولاد اللي احنا عايزينهم يتشافوا. يعني امينه خليل نفسها نيلي لما كانت قاعده مع يوسف بتحكي له حكايه، تقول له لو حد عمل حادثه وقع في بلاعه نعمل ايه؟ اول حاجه ننظف نفسنا، وبعدين نشوف مين فتح البلاعه نبلغ عنه عشان نسد البلاعه الاول، احنا نتشافى. فالاجراء اللي هي بتاخده ده كان ممكن يبقى له عواقب سيئه جدا على يوسف. كان ممكن يتعرض لتنمر، كان ممكن هي تتسجن. لان مش كل الناس كمان عندهم نفس شجاعتها اصلا. فهي يعني كان التصرف الصح ان هي تعمل حاجه بشكل غير مباشر، مثلا تدخل في جروبات على الفيسبوك وتسال وتحط صورته وتقول حد فيكم يعرف يعني حصل له حاجه وعنده استعداد يشهد، تعمل ده قبل ما تفضحه. انما هي لما فضحته كده هياخد حذره اصلا. فكمحكمه عايزه ادله، هي هدفها انها تسجنه، مش هتحققه بالطريقه اللي عملتها. ما كانش فيه ذكاء، كان فيه تهور. ده اللي انا بقوله.
طبعا الجزئيه هو واضح قوي ان المسلسل هيمشي في اتجاه ان بنته هتكون هي المفتاح. والطريقه اللي بنته عرفت بيها مش مقنعه ليا انا كمشاهده خالص. انا بتكلم على تاليفه كحبكه دراميه يعني، مش مقنعه ليا خالص ان راجل بحرصه يسيب موبايله لبنته ويمشي، وهي تقرر تشوف الفيديوهات فتعرف. كنت احب ان ده يعني لو هي هتصدق فيه ده يكون بطريقه تانية. ما هو باين في رمزيه في الحلقات ان هو اتحرش بيها وهي صغيره، ممكن تفتكر ده، يحصل لها تريجر زي ما حصل لنيلي كريم مثير يعني، ان اللي حصل ده يفكرها ان باباها عمل كده فيها مثلا، فتتاكد فتصدق فيه ده. بس مش لازم ان ايه انها تفتح ان هو يسيب موبايله كشخص حريص. اول حاجه ده مش متسق مع شخصيته. تاني حاجه ان هي تفتح تلاقي في الموبايل تقرر ان هي لما يسيب موبايله وهي في الحاله دي تبص على الفيديوهات اللي هو عاملها. مش رد فعل منطقي للي هي سمعته يعني. مش يعني مش انا مش مصدقاه يعني كمشاهده. ايه اللي يخلي واحده تعمل كده تبص في فيديوهات باباها؟ وبعدين كان باين قوي طول الحلقه ان علاقتها بباباها كويسه وهي مش مصدقه والدتها. فليه من واقعه زي دي تقول اما ابص على فيديوهاته واول فيديو تضغط عليه تشوف الحاجه؟ يعني الموضوع كله غريب يا جماعه. لان عارفين ليه المؤلف ماشي في السكه دي؟ عشان دي هتكون السكه ان يوسف يتكشف، ان اسفه ان وسام يتكشف. بنته غالبا هتكون هي السكه، هي اللي شهادتها ممكن المحكمه تاخد بيها. اي حد تاني يشهد محتاج يقدم دليل. فعملوا الطريقه اللي مش مقنعه دي، اللي خلت بنته عرفت، وطريقه مش مقنعه ليا كمشاهده خالص خالص يعني. ولو ما كانتش هي عملت كده كانت نيلي هتلبس في الحيط. مش حكمه، اخد الحق حرفه. اللي عملته تصرف متهور. كان ممكن تدفع ثمنه غالي قوي، ولما هي تتسجن هيتقال دي واحده مجنونه، واحده يعني بتفتري على الناس وخلاص الموضوع هيروح. وهي كانت بتعمل كده عشان تحمي الناس من اللي هو بيعمله. ما كان هيفضل يعمله، ما هو ده سيناريو يعني نحطه في اعتبارنا. وهي بتعمل كده ما كانتش مفكره في الاحتمال ده. فاخد الحق حرفه. اللي عايز ياخد الحق يعملها بطريقه ذكيه. كانت تدخل في جروب من جروبات الفيسبوك المقفوله، تسال تعرفوا فلان، ولو في حاجه بتحصل دلوقتي زي موضوع اسماعيل يبقى ايه، يبقى يتعمل ايه لو الاهل مستعدين يتعاونوا يشهدوا ضده، يحصل ان ايه، يبقى في دليل مثلا يتم تصويره مثلا، يتم حاجه علشان يبقى في دليل. لان المحكمه بتاخد بالادله. وخلوا بالكم، خلينا نبص الموضوع من ناحيه تانية يا جماعه. ما هو احنا للاسف مجتمع بيصدق اللي بيسمعه. يعني لو حد عايز يشهر بحد يقول عليه ان هو اتحرش بالكذب، ودي بتحصل سهل قوي، يروح عامل ايه، يروح عامل بوست على الفيسبوك يقول فلان متحرش، والناس يا سلام بمنتهى السهوله والسلاسه هتصدق، والشخص سمعته تتدمر ويكون ما عملش حاجه خالص. للاسف احنا عندنا استعداد لتسجيل الاشاعات يعني، الله ينور. بس المحكمه ما بتمشيش كده. المحكمه عايزه ادله. فهي ما كانش هدفها انها تشهر بيه، كان هدفها ان هو يتسجن. وما عملتش الحاجه اللي المحكمه محتاجاها، وكانت ممكن هي تتسجن. يبقى ايه يعني، ايه يعني إيه مش صح في رايي تصرفها. هي كانت محتاجه تلاقي ناس في الوقت الحالي، حالات عنده هو مش حذر ومش واخد باله، فيتلاقي ضابط متلبس يتعمل له كمين، فالحاجه تبقى مثبته. غير كده المحكمه ممكن ما تصدقش. ده لو جابت شهود اصلا يقولوا الناس تقول هو عمل، ايه اللي يخلي المحكمه تصدق؟ ما فيش دليل، لازم ادله. لان في المقابل زي بقول لكم سهل قوي اي حد يلفق حاجه لاي حد ويروح جايب له شويه شهود يقول عمل. فين الدليل ان هو عمل؟ عشان المحكمه ده هتسجنه فعلا. دي النقطه يعني. هي القصه بقى عشان هو يتسجن فعلا، لان هو احنا طول الحلقات طبعا كارهينه. فالمؤلف راح عامل ايه، حته ان بنته هتكون هي الايه، حلقه الوصل. بنته اللي لو شهدت المحكمه تصدق، لو مراته شهدت. وكان ممكن الموضوع يمشي كده، مراته تشهد انها شافته بيتحرش ببنته لو عملت كده. بس هل هي هتعمل؟ لو هي تعمل كده المحكمه ممكن تصدق، لانها قرايب من الدرجه الاولى، فمش هيفتروا عليه. انما اي حد تاني من غير دليل ممكن يقول لك والله اثبت. يعني انا مش عارفه المحاميه وهي بتقول لها ايه، لو جبتي ناس تانيين يشهدوا المحكمه هتصدقك.
ما هو الشهاده دي لازم عليها دليل. مش عارفه يعني، انا مش دارسه قانون، بس حاسه ان يعني ولا كده اي حد بقى عايز يلفق حاجه لحد يجيب كام حد كده يعني ذمته مش قوي، يقول والله العظيم اشهد بالحق فلان عمل كذا، بس انا ما عنديش اي اثبات، بس انا بقول لك هو عمل، صدقوني بقى. يعني الدنيا ما بتمشيش كده. المحاكم فيها يعني، وعشان كده حتى القضايا بتاخد وقت كتير في المحاكم. في مبدأ، ومبدأ الحقيقة يعني فعلا أنا متفقة معاه، يقول لك ترك مجرم يهرب خير من ظلم بريء. فلو ما فيش أدلة دامغة تدين المجرم يتبرأ، بس إذا اتبرأ في الأرض وهو كان ظالم، عدالة السماء موجودة. أخذ الحق حرفة. أنا لازم أكون عارفة هي بتتحرك نيلي رايحة تقوم ضد التيار، فكانت ممكن تغرق هي، مفيش أي حاجة تتحل. والحقيقه حتى يعني المسلسل ابتدى بقى ما يبقاش مقنع ليا في الحلقه اخر حلقه دي كمان، لان حتى الحكم اللي جه انها ما تتحبسش وكده ما كانش له حيثيات، القاضي ما وضحش، لان هي كانت ممكن معرضه تتسجن على اللي عملته. لما القاضي قال مش هتتسجن ما وضحش الحيثيات. خلوا بالكم ان القاضي ما يعرفش اللي هي عارفاه. يعني هي صادقه وهو يستاهل يتسجن، ما حدش فينا مختلف على ده، بس انت لازم تبقي عارفه ايه الادوات اللي يعني اخذ الحق حرفه. فهي جازفت مجازفه كانت ما هتدفع ثمنها غالي، ويوسف يدفع ثمنها غالي كمان. بس المسلسل هيمشي في سكه ان بنته هتكون هي المفتاح غالبا، يعني شكلها كده. وكنت افضل زي ما بقول لكم ان بنته تكتشف او تفتكر مثلا ان هو اتحرش بيها وهي صغيره، لما تسمع الكلام تفتكر زي ما حصل لامينه خليل. لكن ان هو يسيب موبايله فهي بالصدفه، فهي تقرر تبص في الفيديوهات، في اول فيديو تفتحه تلاقيه، يعني كل ده مش راكب، يعني ما في استخفاف بعقلي كمشاهده. لاول مره انا بقول ان المسلسل بقى ابتديت ايه، احس ان مفيش واقعيه في الاحداث، هم عايزين يلصموا ان حاجه تحصل، ان هو لازم ياخد جزاءه. بس مش يعني، كنتوا خلوها بسكه تانية، خلوا ان خلوا ان مراته تشهد عليه، المحكمه تصدقها طبعا، مراته. مثلا يعني عموما يعني الفكره ان انا المسلسل نفسه مش هو اللي بفكر فيه قد ما ايه احنا نتعلم ايه. يعني انا في المرة عملت ده تالت لايف اعمله على لام شمسيه، مش تركيزي على المسلسل نفسه، تركيزي على يعني نطلع احنا بايه. ما هو ليه عمل كل اثار مناقشات؟ اولا هو بيفتح حاجات كتير قوي، جايب نماذج كتير من الناس، وكل واحد ممكن يلاقي نفسه في شخصيه من الشخصيات. يعني شخصيه والده يوسف اللي هي مش عايزه تتحمل مسؤوليه، دي شخصيه. شخصيه اللي هي مش فاكره اسمها، اللي هي كانت على علاقه بوالد يوسف، وخجلانه من اصلها، وقبلت على نفسها تعمل معاه علاقه، وبعد كده هتسافر، هتبدا صفحه جديده، بس اتعلمت، يعني مرت بتجربه اتعلمت منها. نشوف برضو ان الشخصيات بتنضج، شفنا ان ابو يوسف نضج وقام بدوره كأب بعد ما كان، واللي حصل يوسف ده فوقه. احنا كمان بنشوف تطور الشخصيات ونضجها، وكل حد فينا ممكن ايه حاجه في الشخصيات تلمسه، او تكون يعني ايه في حاجه كده ايه تشبه حكايه كل حد فينا في حاجايه، لان المواضيع كتيره. فده الفكره، اتفرجوا عليها بفكره يعني ايه ممكن يعني نطلع منها ايه بقى في حياتنا احنا. حلو الشجاعه، وان الناس ما تسكتش والناس تطلب المساعده. نيلي لما خدت يوسف للدكتور ده تصرف يحترم، ده الصح، انما انا اتشوشر على السوشيال ميديا ده تصرف متهور. فاحنا بنفرق، بنتعلم الفرق. شفنا الفرق بينها وبين مامة وسام اللي حاطه راسها في الرمل وسافرت وسابته لابوه السادي. طبعا برضو انا جايلي معلومات متناقضه من المسلسل شويه، حته ايه ان بسم الله الرحمن الرحيم، دكتور القط بيقول ايه، بيتكلم على بيشخص حاله بيكلم يسرى اللوزي على حاله جوزها، فبيقول لها ان مش كل الناس بيبقوا عندهم حاله مرضيه، ده بعضهم بيبقوا هما يعني ايه واعيين، بس هو ما يعرفش ظروفه، فهو بيصدر حكم على حالته هو مش عارف، ولا يعني ما اعرفش قالوا لنا الحته دي ليه. وفي نفس الوقت هو اتضح ان هو عنده 6 سنين قعد مع اب سادي فتره طويله. طب ما هو ده ممكن يخليه شخصيه مرضيه، يعني دي حاجه صعبه.
فبرضه ايه يعني الحته دي يعني شويه مش فاهماها. هو ليه اتكلم على حالته هو مش عارفها؟ يعني كان بيكلمها على حالته هو مش عارفها ليه؟ الحته دي مش فاهمه فايده اللقطه دي ايه قوي. بس انا كل اللي يهمني ان خليه المسلسل ده يبقى ملهم لكل حد فينا، وكل حد حسب ايه، حسب ظروفه. يعني انا فعلا صعبت عليا بنت وسام قوي نتحفل عليها. يمكن لانها في وقت من الاوقات انا حصل لي حاجه تشبه كده، مش لنفس السبب، بس جربت احساس ان يتحفل عليا كده، يبقى الكل ضدي، جربته. فعملت لي انا تريجر في الحته دي، وما كانش ليا ذنب برضه. في وقت من الاوقات في حياتي حصل لي ده. فكل واحد زي بقول لكم ايه، يعني هي فرصه ان احنا نعالج احنا نفسنا من خلال الشخصيات، ده اهم فايده، ونتعلم. الجزء اللي كانت موفقه فيه نيلي انها خدت يوسف للدكتور وتعالج وتلحق من بدري. الغلطه ان احنا ايه، نشهر بحد من غير دليل ونعرض نفسنا ان احنا نتسجن عشان لمجرد احنا عارفين ان احنا معانا حق. ده كان تصرف ما فيهوش حكمه. وابتدى المسلسل ياخد جانب زي ما بقول لكم ايه، مش مقنع، لان لا فهمنا ليه هي ما اتحبستش، القاضي ما قالش حيثيات ليه خفف عنها الحكم، ما فهمناش. وما فهمناش برضو ولا ليه ما ادوش التعويض الكبير اللي اتطلب، ما قالوش. دي انا مش فاهمه ليه ما وضحوش الحكايه دي. ف يعني عايزين الحاجه تبقى مقنعه، بس برضو زي بقول لكم الطريقه اللي بنت وسام اكتشفت بيها مش مقنعه ليا نهائي كمشاهده. فكنا ماشيين في اتجاه واقعي، دلوقتي شكلنا هنبتدي بقى ايه، يعني مش حابه المسلسل يبتدي يتلصق النهايه يعني. بس خلينا احنا عموما نستفيد، كل واحد كده يستفيد. انا بقول لكم فعلا انا لقيت ان انا زعلت على البنت قوي لاني عندي تريجر، عندي حاجه مش نفس الموقف، بس حكايه ايه ان كلكم عليا ولا ايه، حصلت في حياتي في وقت من الاوقات. فدي الفكره. يا ترى انتوا مين في الشخصيات لمسكوا في ايه؟ فرصه للتشافي يا جماعه، فرصه، خلينا نستفيد من ده. والمسلسل كان ماشي كويس كقصه كاخراج، وكان محترم عقليه المشاهد لغايه الحاجات الاخيره اللي انا بقولها لكم دي، اللي انا ايه ما فهمتهاش. لكن يبقى انه عمل مميز، وانه يعني سلط الضوء على قضيه مهمه وشائكه. وربنا يحفظ ولادنا يا رب، ويحفظنا جميعا، وربنا يرزقنا كلنا شجاعه التشافي. التشافي شجاعه وقوه، ودي اهم رساله بيقولها المسلسل. وهو عرض انماط كتير لاضطرابات نفسيه، هو اكبر من موضوع التحرش، الموضوع اكبر، وحتى ده اللي صناع المسلسل عملوه. فناخد الرساله الاساسيه، الخط العريض، التشافي قوه. زي ما الدكتور كده قال للاب يوسف، قال له الصدمه ممكن تدمر انسان او تقتله، لكن تشافيه منها بيديله قوه وصلابه نفسيه. خلونا نطلع من ده يا جماعه، وكل واحد بقى ايا كان اللي عنده، يلا نتشافى، ده حقنا على نفسنا. وان شاء الله كل خير يا رب. وفي انتظار تعليقاتكم، دي وجهة نظري في الاحداث الاخيره حبيت اقولها لكم، وفي انتظار تعليقاتكم ان شاء الله.